قاعد تشوفينا شنو هاي؟ هنا هم من العاب اطفال، قطارات، حركات، بركات بركات، حركات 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 حركات. طبعا هنا بهذا المكان الحلو تجيبون اطفالكم وتتصورون. هذا المكان اللي هناك الاطفال، هاي كاتي واو الازدحام. الدقة الحلوة، بسم الله الرحمن الرحيم، ترى عالية كلش عالية. باعوا شوفوا لي هنا ما شاء الله. ها شلونك؟ شلونك ليم؟ السلام عليكم يوتيوب، يلا بينا نروح سوق الكريسماس. طبعا احنا هنا بالجراج مدينة دورتموند. هسه نفتح الباب، بسم الله. مقفول. هاي؟ okay بسم الله. مصعد، okay حلو. يلا تعالوا. باردة ها؟ اي والله. عافية ليم. وين راح نروح كاتي؟ لسوق ال Christmas market. إيه. قفل الباب. بال؟ عافية. يلا بينا. يلا بينا. طبعا طلعنا من هذا الباب، هذا الباب ما ينفتح، شلون ينفتح؟ مو تطبون تدخلون سيارتكم جوا بالجراج، تخلون ال card هنا، سوي تك QR code، بعدين تطبون جوا، ويلا بينا. حركات بركات تحمي الاطفال، والطفل يقدر يباوع من هنا. hello دانيال. هاي تحميه من المطر. وليم هم لبس ملابس. عافية ليم. عافية. مطر. طبعا وصلنا للمدينة. لو stop، تعال komm in. كاتي هي sieht wie Türkei aus. شوية مو مثل جو تركيا. شوفوا الاجواء هنا، طبعا دنيا مطر بس عادي، اللي ما يخاف من المطر. بو عسى راح نروح سوق الكريسماس، هذاك هو سوق الكريسماس يخبر، هذاك ليم منطلق. ليم بعدين بالبازار تعطيني ايدك، تمام؟ زين؟ شوفوا هذا ال homeless خطيه نايم هناك، خطيه الله يساعده. حواي اول ما وصلنا هاي بظهر ال Markt سوق الكريسماس. هسه راح اروح لباقي العالم، شلون تروح له؟ ما شاء الله باقي العالم ايش قد؟ ها ما شاء الله كاتي؟ اي ما شاء الله. Und ich möchte euch das gleich zeigen. كاتي تريد تشوفكم كل شيء. يلا بينا. شوفوا شلون. الله. ها كاتي حلو؟ والله يلا بالعافية، يلا بينا. احنا وين هسه حياتي؟ فلوس فلوس. نجيب فلوس من البنك؟ باع حبايب دورتموند شلون مزينيها. طبعا راح نجمع فلوس، بس باعوا لي هذا الصوت، سمعوا لي هذا الصوت قد حلو. باعوا لي حلو حبايب. هذول اللي يغنون صوت هادئ او حلو. راح ننزل احنا من هذا المكان مخصص للمعوقين او للاطفال بالعربين، والشرطة موجودة تحمي المكان، وباعوا الشارع والمدينة كلها مزينة. وهاي فريق دورتموند BVB او BVB. ونريد نشوفكم هذا المكان من جوا. كاكي كاتي دقيقة دقيقة. لا بلبسو وهذا هيلوجرام. باع ها شنو كاتي هذا؟ ها؟ هذا هيلوجرام مو؟ والله الساعة هسه ايش قد الساعة؟ الساعة هسه بال5:35 العصر. هاي منا انا يجي، باع منا يروح اللي هناك. شو جاي يطلعون؟ الله عافية. شنو قلتي كاتي؟ ما شاء الله. طبعا نزلت راح اصور لكم هذا من هنا. باع ما شاء الله قد حلو. الله اجواء تخبل. بعد بابا نويل. شوف هاي ملاعيب هنا، شوف هاي بلدان عراقية، كل البلدان العربية خير وبركة يابا. هاي سوريا، هذا علمنا العراق. والله يخبل. عاش. لا فتى الا علي ولا سيف الا ذو الفقار. اكسسوارات تخبل. wow. ده مش سهلة هنا بس. طبعا انا شفت هذا يعملوا هنا البسطه اللي جنبي كلش حلو، يعملوا كده حاجات عجبتني الذهبية ذيك هاي، بس هو مش سهلة. هاي روعه. شوفوا شباب. هاي ب 20 يورو يعني 30,000. بيش يمكم يعني الستانستي الاصلي. wow كلش حلوة. ومنها نبدا اكو اكلات وملاعيب هاي كنيسة واجواء، يعني اجواء اوروبية. نيويورك سيتي. السلام عليكم نيويورك سيتي. بس ستوكهولم. هذين طبعا اطيب الشغلات اللي هنا موجودة، اللي هن شوفوا هذين محشيات كلها فراوله و Banane and Erdbeere. هذا كلاس دبي ب 9 يورو، كذابين. طبت الشرطة اقرب واحد كان يتعارك. عافية عافية الشرطة الالمانية. شوفوا يقولون ها شوف was haben die Polizei gesagt؟ Einfach Platz machen. عافية. Go away. Go away. Go beside. نيويورك سيتي. هاي مركز المدينة، وهذا محل ابو الدونر برا، واحلى باع الازدحام، كل ازدحام. اشرح لكم شنو هنا. هاي الاماكن تبيع مشروبات كحوليه، هاي الاماكن تبيع شغلات طيبة وحلوه. هذا ترى ما تعرفون، هي هاي اكبر شجرة كريسمس بالمانيا بارتفاع 400 متر و360 الف لمبة شاعلين. الدقة الحلوة، بسم الله الرحمن الرحيم، ترى عالية كلش عالية. باعوا شوفوا لي هنا. ما شاء الله sehr sehr gut. Wow. كاتي حلوة؟ انا سؤاله حلو كلش حلوة. يلا بينا يلا بينا. كاتي شنو هاي؟ Wow كله سوق، كله سوق هناك، جو حار همينه. كاتي حلو؟ حلو. اهم شيء في اسواق تحافظون على اطفالكم، عينكم على اطفالكم دائما. يلا اليوم تعال شوف شلون ويانا يمشي او يعطينا ايده، وباعوا المكان حلو. يا بس اريد ناكل، جوعانين. انا جوعان كاتي، انا جوعان. انت جوعانة؟ والله اكل اكل، سوي اكل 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 اكل، سوي اكل اكل اكل. شوفوا هذا يبيع العاب، وهذا يبيع برجر وهوت دوغ، وهنا بعد اكو هواي هواي شغلات. هذا المكان اللي هناك الاطفال. هاي كاتي باعوا الازدحام، يا الله. شوفوا هذا هنا مكان الاطفال، شوفتكم اياه هسه. ما شاء الله هسه نلعب اطفالنا، لازم يلعبون. ليم du auch بدوه هسه لعبهم. وصلنا مكان يبيع سمك طازة، باعوا. وهنا قدامنا شجرة. يا ربك محبين السمك، هذا السمك المدخن شوفوا. Wow شنو هاي؟ Wow. ها كاتي شنو هاي؟ اللي هي هاي. ها اخذنا منها ذني، بس اخذنا تونه وشبينات وشامبينيون وطماطه من حلال. انا حبيت هاي الشجرة والله. باعوا الاجواء، وهذا ال center قدامكم. تستاهلين هاي الطلعة حلوة حبيبتي. صار وقت نوقف بنص الشارع وناكل كليتنا مارغريتا نص الشارع. شلون؟ واقفين وبدنا ناكل. حياتي هذا المارغريتا. ما شاء الله طيبة. ها؟ ما شاء الله. Essen? اكل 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 دانيال. Miriam, ist das lecker? طيبة؟ بالعافية. بالعافية. اخيرا شفتوني. شوف هذا المكان حبايبي يبيع محفظات، شقد حلو. Wow. هنا همينه اكو الاعلام باع هاي الاثار، مثل الاثار العربية، شغلات كلش حلوة، فوانيس وحركات. Wow. هنا مثل احجار كريمة. wow، تمتعوا. wow، هاي شغلات مصرية اثرية. ذاك ابو الهول. شوفوا هاي حضاراتنا بكل مكان. wow wow، هنا ذرة، اخذنا واحدة وخلينا بهارات، واحدة ب4 يعني 6000. وهنا اكو شامبينيون. wow، هم راح نشتري منه اللي هو فطر. هاي الشغلات صانعين صناعة يدوية باقي حلوات. wow، wow، شوفوا لي القطار قد حلو تفضل. وهذا الثور، wow، صناعة يدوية. ب 12 هذا فيه. wow قد حلوات. هاي الطيارة حربية، السفن قد حلوة تخبل. وهناك اكو معارض تخبل. وهاي كاتي، خل نشوف شنو مسوي كاتي. ها كاتي، بالعافية يابا، بالعافية، باع صوب بيها. وهنا القلوب الحلوات مكتوب انا احبك او schön dass يعني حلو دام انت موجودة. Hab dich lieb يعني انا احبك. Besonders lieben Menschen. ايه كلش حلوات. هاي كتابة على الحجر. انت ليش ضايج؟ تمشي راح اخذ لك Pommes. Pommes اللي هو finger بطاطا. يلا بينا. اهم شيء شنو؟ النظافة. باع هذا مكان صيني يبيع دجاج ونودل وسباكيتي وحركات بركات. شوفوا هذا لك الدجاج، اكو خنزير، وهذا النودل مالهم. ايش قد حلو باعوا. wow يخبل، كله تازه. طبعا جيت لهذا المكان، هاي شوكولاتة بالعسل، وهاي يعني حركات ما اعرف شنو ذني، والله ما اعرف. Zitrone، ليمون، اصفر. هاي بالليمون. wow. وهناك شنو اكو؟ حلويات. wow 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 wow، شنو حلويات المانية تخبل. اعتقد يشبه المعمول والسوالف، فد شي رهيب. wow. حلو؟ حلو. تن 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 تن. عصوص الاخو زين، عصوص زين مخلي باوع. وعلى الزحام ما شاء الله. طبعا من هناك عالم ومن هناك عالم، راح اروح هناك. اجينا للمكان الثاني، طبعا دورتموند مقسمة لعدة اماكن. هذا المكان يبيعون فيه خنزير وال hot dogs. ماني ما اكله، بس باعوا النار اشوفكم اياها شلون. wow رهيب والله، لو اكو غنم او بقر كان اكلت. وهنا خلينا نروح هناك. كاتي شوفي حياتي، حلو؟ خلينا نكبر نشوف شنو هاي. wow، نا شنو؟ الاحصنه مال نيكولاوس. هنا لازم يكون غزالات. باعي باعي، راح اشوفكم منظر يخبل. شنو من منظر هنا؟ باعوا ايش قد حلو، يا الله. اهم شي كاتي والاطفال فرحانين. باعي هنا هذا شنو هذا المكان؟ اعتقد حمامات. اي بس باع هاي قد حلوة، رهيب رهيب، منظر رهيب. wow منظر رهيب. باعوا هناك. انا احب مثلا بالعراق المسيحيين من يحتفلون بهاي الطريقة او هاي الاعياد، والمسلمين هم وياهم يساعدوهم ويعينوهم، والحمد لله. باع سمعنا صوت شنو؟ هاري بوتر. صوت موسيقى هاري بوتر. wow ترى يعزفوها برا. ها كاتي؟ ما شاء الله يعزفوها، اي يعزفوها والله. يا موسيقى هاري بوتر حبايب. ها حبيبتي حلو والله. انت شنو؟ glücklich. شنو يقول؟ موسيقى هاري بوتر العالمية. ها كاتي والله حلوة، أجواء رهيبة. ها طبعا احنا بغير محافظة. wow ليم دا يباوع، دانيال دا يباوع. Wow. Ja, ich geb dir. Hasch Kati, nimm was du willst. كاتي اعطيهم فلوس كلش حلو. هاي غير فيلم. Welcher Film ist das? Ich glaube Karibik. يمكن الكاريبي. مال جاك سبارو القبطان القراصنة. طفت الأضوية حرامات. Ich weiß nicht, ob das extra gemacht. Mailbox. Dieser Raum gibt dem was, verstärkt das. طبعا هنا بهذا المكان الحلو تجيبون اطفالكم وتتصورون احلى صور. شوف شلون يخبل المكان. اوه رهيب. كاتي شنو؟ لا اشوفكم مفاجأة. با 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 شنو هاي؟ Sowas ist selten in Deutschland. In Irak überall hast du das gesehen. كاتي تقول لك بالعراق بكل مكان موجود. تقول لكم. Ein großer الهل يا هبة. هم دبة. هلا هب. فشنو هذا هنا دا مو دائما يجي بس كلش حلو جايبينه. wow رهيب. هنا من العاب اطفال، قطارات، حركات، بركات بركات حركات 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 حركات. شوفوا لنا هاي الحلويات، هذني محشيات كيك وهاي وهذاك تفاح. هاي حلويات طوال، الوحده ب 2.50 يورو. Wow هذا شكر بال شو اسمه بال يعني لوز. ها كاتي هاي الكيكه يسوي لكم اياها الشوكولاته هيك تخبل. وهذني ja ناخذ اطفال welche ja eine dann hol eine Vollmilch. Vollmilch für die Kinder. وهذني كل اكل هسه كانت راح تاخذ. Vollmilch, Milchschnitte und eine bunte Masse. نعطيه واحدة من هاي. Ja, kommt jetzt was Leckeres. طيب. تعطيه من هاي. Wow. طبعا جبت اكلتي المفضلة اللي هي قرنابيط. وهنا أنا فطر. هنا mais. وهنا فطر جديد. Wow. Aber nur auf dem Herd kochen. Ja. Es gibt Gabel für sie, oder krieg ich noch ein Gabel, weil sie ist krank. Deswegen. Mama, der kennt doch erst seit einer Woche. Kennt ihr doch erst mit Gabel. Nein, ich kenne doch Gabel. Nein. Ich wollte eine für sie, weil sie ist krank. Ja, alles gut. حبايب راح نجربها. Oi, ist auf deine Jacke jetzt getroffen, oder? والله طيبة. طيبة؟ اه. باي كات باي، شوفي. Zeig hier. Und jetzt. ما شاء الله. Daniel, nicht einfach an fremde Taschen gehen. Hat ihre Tasche einmal aufgemacht. Ich hab's nicht mal gemerkt. Ah, Ecke, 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 Ecke. ما اشكر لكم بالله. حتى الشرطة تشتري. طيبة؟ كلش طيبة. Oh, ما شاء الله. Da steht Pommes aus frischen Kartoffeln. يعني finger من بطاطا حقيقية، wow. وليا. Willst du pusten? Ist heiß? Ja. يا قلبي أنا هاخبك. عملت أوه. العافية عصوص. Ist auf Video, mein Schatz. شوفوا لي منظر حبايب، من هنا سوق ومن هنا سوق، هذا غير سوق طبعا ويخبل. هنا ماكينه لقينا بالشارع باكاتي، موطات مثلجات، وطلع موطات مانجا وفستق حلبي. wow، بالعافيه. بهالبرد ice، بهالبرد اللي اكلته. باع الاجواء، الصوت. طبعا كاتبين هناك Jesus Christus، يعني عيسى المسيح عليه السلام، dein einzige Chance، يعني عيسى المسيح هو الحظ مالك. طبعا هاي المسيحيين، مو انا اقول، مو كلامي، كل احترام للمسيحيين وباقي الديانات. شوفوا هذا نيال، وين ليم؟ ليم ليم وين ليم؟ ليم bye bye. هذا دانيال. هاي دانيال، wow. Bye bye ليم، bye bye ليم. طبعا جبت الاطفال خليتهم اثنيناتهم ليم ودانيال بسياره واحده وما يوقعون، قفلتها زين. هذول شوفوهم هذول. طبعا جينا هنا نشرب مشروب تركي ورداك، والاطفال من هذا المحل اول مره شفتوه بده يشربون. شوف شوف شوف، اخذ منه وصير يده. هذا بالسوق الكريسماس سعره 4 يورو او 3.5، وهنا سعره 2.5 يورو. فاحنا نعرف من نجيب. جينا لهذا المكان يقولون عليه مثل الداطلي، بس هذا مو داطلي، هذا اسمه تشيوس. عندكم هنا طعمه نوتيلا وفانيلا ودارسين وشكر وكل طعم. هسه ناخذ ونشوف قد طيب هذا شلون نخليه. عافية خوش شاب والله، عاشت ايدك، مرتب انت مرتب. شوفوا شلون تشتغل الماكينة حبايب، يدوس. كانت تشوفينا شنو هاي. اها يلا هم. يلا كاتب العافية. عافية يا الله. اي شنو؟ طيبة؟ طيني يلا مع السلامة. شوس هات. تجربتي اني هذا مثل الداطلي على ما اعتقد. النوتيلا. بسم الله. Du bist Rudolf. طيبة؟ والله طيبة، ها كل شيء طيبة. Liam, möchtest du auch? So, jetzt probiert Liam. Und ist das lecker? Ist das lecker, Liam? Lecker? Oder nicht lecker? عاوزة فين؟ Nein. Aber falsch. Wie eine Katze. Miau miau. هاك. Von wo hat das eingesetzt? نبلش. كافي كافي. يابا لهنا وصلنا نهاية الفيديو، ويا سبحان الله كاتي كانت مريضة، كاتي طابت السنة عديت وصرت انفلونزا. من نزلت الستوريات همينه كتبوا لي ليش ما التقيت ويا فلان، ليش ما رحت ويا فلان، ليش ما طلعت ويا فلان. نزلنا ستوريات على تيك توك، من طبعا تيك توك تابعنا، كتبوا محمد وكاتي يطلع حساباتنا. حبايب اهم شيء عائلتي واهم شيء نفسي، يعني ما مستعد اجيب فلان واخابر فلان واروح ادفع لفلان. اكو هواي ناس يا سبحان الله مع احتراماتي للزينين يدورون مال بلاش، فانا من اصرف 60 70 ويجي فلان اصرف ال double. Okay فهمتوا؟ فمو كل من يستاهل. مع تحياتي للزينين، لا تنسون ال like والاشتراك حبايب، ومع السلامه، نلتقي في فيديو جديد. Bye.